شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد، وهذا الفيديو شو هو لافا؟ نروح نعمل شعر سلوى. ما حدا يضحك على شعراتي. يا جماعة أنا كنت مركبة وصلات، كثير عالم ما بتعرف أنا كنت مركبة وصلات وما بقى صار لي فترة ما بنزل فيديوهات لأنه طالع الوصلات وما بحب شعري القصير أنا. فاليوم رايحة أركب الوصلات، فأي لون رح أعمل وشو رح أعمل فيهم كمان ما بعرف لأنه لسه مالي مقررة. صح رايحة بس لسه مالي مقررة. جدود بيدا فكرة بس تيمي دبقى نو نها نو هاو نو نا لأنا كهربول أنجو ميرك واختبر ودان دقيق نعم. وعلى فكرة أنا كنت منزلة على ال story صورة نقص شعري على أساس ما رح ركب، موديل إنه رهيب. وقتها كثير عالم قالوا لي على الانستغرام، ردوا لي على ال story إنه لا تعملي هذا الموديل، إنه بلكي ما يلبق لك أو تندمي. فأنا كمان فكرت إنه رح أندم، بعرف لأنه ما بحب شعري القصير أنا. فلهيك قررت إنه أرجع أروح أركب شعراتي. فبتكونوا معنا أنتو شو؟ نشوف معنا. ايه بتكونوا معنا، بتشوفوا شو رح نعمل واي لون رح اعمل، ورح صوركم اول باول. كونوا معنا وشوفوا. يا جماعة هلا وصلنا نحن واخترنا اللون، فاللون انا ما رح اقول لكم اياه لبين ما اركب، وقتها بتعرفوا شو هو اللون. على فكرة حتى لافا رح تعمل اقليم لا هو فيلم دقي دكني نعم قلت اقليم فهاف من دقي دكرنا ممكن خلاص هاك شان خصل فضي تاكمي ميرك هو تمرونا دك تمرونا يعني شو دك بيتنا وهذا بمنو يم فوري من. المهم رح نبلش وان شاء الله تطلع النتيجة حلوة. فانا متأكدة النتيجة حلوة لانه صار لي تقريبا شي سنة ونص انا عم بركب، فما رح اندم. بعرف بنصح كل صبية، كل صبية اللي شعرها قصير تروح تركب وصلات. على فكرة ما بيأذي الشعر ابدا. انا شعري لما اول ما بلشت اركب وصلات، وقتها شو كان؟ كان عيد، كان عيد وانا رحت على الكوفيرا على اساس تعمل لي اياه لون فضي، فراحت حرقت لي اياه كله. فانا هون اضطريت اني اجي اركب شعرات. شعري لهون كان، يعني من ورا ما كان موجود، من جوات الشعر ما كان، كله احترق. فضليت بفترة العيد بهذا المنظر. أنا بعد العيد بأسبوع فورا اجيت ركبت، صار لي شي سنة عم بركب، ما شاء الله شعري انه طولان و يعني مثلا ون آوي تيكني باروكي تيكني نفسه تدقتك وانو آو دريج نوكي بس هاوي خصلات دكني دينا دريج بكيشي تمثال ممكن تشوف ما هارون كي ده دقيقة يو 20 دقيقة ممكن لا سيركن بس عم كي تشوربين ساعة الغربة. الله يعيني. أبو كي خوروريني تور كتشير إما كتمي روينة ما كان وكم تشور ساعة أنا بخوك خورو تمتو بس دي سمعني سلوى مجبورة وعلى بس عندي إما دهات هانن أنا وكيد سبين جسس كتشوف 5 دقايق كلمة بسكنة عادي. ماشي يا جماعة كونوا معنا وشوفوا. هلا شو الساعة؟ تقريبا بال 11:30 وصلنا، وايمتى رح نطلع رح اقول لكم اياها بالدقيقة لانه عن جد 11:20 دقيقة. فايمتى رح نطلع رح اقول لكم اياها بالدقيقة لانه عن جد بيطول، هو صح بيطول وصح انه بيعذب وهيك، فبس النتيجة بتكون كثير حلوة. بلش بس كاميرا عم ناكل بينا لانه لونها فوبيلية. تصور هذا اللون هيك يكون ناخذ توابك. المهم بعد ما انا زبطت ونزلت الفيديو فانتم بتقرروا اذا اللون لبق لي ولا ثاني مرة اي لون اعمل، تكتبوا لي وقتها بالتعليقات. كونوا معنا وشوفوا. حشكت بيسسن شبو قلبي بوقي. عاجز بينا ما بلش بي عاجز ورنكو 4-5 ساعات لبس كحتى فول خلاص كي وي بس ك بس كعراض بدار تيم تكهف وقت نوري ما بوقل بي دنگی خودتون ده ببلنش بردارم از دنگی خود بشتاکم بزن. ما ro bi, keçû bibe. Nogo wextê ocî piş kê çêke ez ê ji wan re bisawirî me dengkirinê xim gende. Nogo ocî pîşê do ye boqil bî. Ma ro bin û nisekin. يا جماعة هلا ركبت طرف، طرف نظامي صار، ضل هون لسه في ورق. يعني ايمت رح اخلص الله اعلم. قلت لكم انه صح بياخذ شغل، بس شوفوا النتيجة. النتيجة كثير حلوة. هلا بعد ما اخلص بششوروا لي وبزبطوا لي اياه بيطلع احلى. يعني عن جد، يعني صار لي شي سنتين هون بداوم. بهالسنتين كثير عالم، يعني هن رفقاتي ما كانوا بيعرفوا. بعد ما انا حطيت ال story حكوا معي صوت صورة، استغربوا، الكل فكرنا انه هذا شعري. فعن جد يعني النتيجة كثير حلوة. يعني انا بنصح اي صبية انه تروح تعمل. كونوا معي ورح نبلش هلا بالطرف الثاني، برجع بصور لكم اياه. وذاتها نافا قاعدة برا ملت يا حرام، تركتني لحالي هون. هاد طول معي شي ساعة. هلا حسب، في منهم انه ايدهم بتكون سريع، انه بيركبوا بسرعة، وفي منهم انه بيطولوا، فحسب. بس بربكم شوفوا هون، شوفوا. طلعت لبرا عم بقول لها لنافا طلعي هون، طلعي هون، شخصيا عم بحكي معكم. كونوا معي وشوفوا. Olsaydı sorun yaşamıyor. Çi kir Susu? Me xwe xilas kir. Rindik bî? لا مش إذا أنا آخذ فكرة وما بيطلع مني، يلا لا. Ey peyên pir mi. Ê me xwe zû xilas kir. ما فيني ارفع راسي لانه ما بعرف اركز. Serê xwe rameke. على فكرة بتعرفي مرة شو عم تقول لي؟ عم تقول لي انت من الايران، قلت لها انا سورية. استغربت. Belkim tu ji peyê genca dibî. Wî jî pûrê xwe neçêkir. Na. Qerarê xwe bide rind bî rind nebî may neqlê tê ewa min pir tê. Min çêkir ez pîşê vê pêşwar kim. Bes em xanime bisekinin tê çû bibe. Hîn dûr e. Min got fîlm lê ser kir dibin ya. Dem seke mero bike çû bibe. طبعا يا جماعة، أنا لسه ما خلصت، قاعدة لسه، بس أخذت استراحة، فطلعت لبرا هيك شوي ارتاح لأنه راسي صار يوجعني، ولافا قاعدة عم تحكي مع الزلمة، لأنه امبارح أنا بالبيت صبغت شعري وطلع، شو اسمه، جبت صبغة لون أسود بس طلع هيك شوي على لون أحمر. Sürerim ya sıkıntı yok. فلهيك الزلمة عم يقول لي ليش ما صبغتي أسود أبد؟ Zaten فأنا uçları مشان siyah. إنه ما أرجع أصبغه على طرفين، إنه يومين ورا بعض مشان راسي. Ayıracağım. فقلت بتركه الأسبوع الجاي، الأسبوع الجاي بس هيك على الجذور بحط أسود، عرفت؟ عرفته. فلافا صرعت ربي مع الزلمة، لافا لطفا، لأنه هو بيصبغ، فعم بيقول إنه مش هو كان يصبغ لي، يا هو يا في واحد تاني. فلهيك شو لافا؟ على فكرة طلعوا شعرات، طلعت شعرات لافا شلون طالعة. عم تغير Tamam o أو هيا. Tam dîsa ez ê çêkim. Tamam dîsa em ê çêkim, Lan bes هو ji vir raş e. Tamam aşkım ez zanim. Qofî xwe dike qofî me. Qofî xwe meke qofî lava. Lütfen. Serê xwe girî serî. المهم işte. Hindek ma zaten selwa. ايه ما ضل شي، ضل بس هذا. Bes erê bes hurmaye bes pûrik pirmaye. Lano ki nofxînî. Hûn dîsa em ke bisikin. وتوليا كين ششوار واتشوزان، بس النتيجة بتطلع أحلى. إيه. أنا مجربتها قبل وانتو Da شايفين. tarif şey wekî ferk. كان دعوتي لا. Wala min jî wago me bes معاي موديل خرم. Me got pûrê min nagire, pûrê min dîz e, dibe ger tişt nagire jî tişt nabe عادي. تمام يا جماعة، هلا رح أقوم أبلش بالأخيرة، ذاتي ضل بس هذا عشان خلص، لأنه عن جد تعبت وراسي صار يوجعني. Çok dem cem selwa nabe, dem vir nabe. تمام. خليني أقوم أبلش أخلص وبرجع لكم. خلاص bî. Jinik bere şişwar dikin. Heta xilas bî em bi centa ketin. Ne Selwa? Nobîsê. Bes rind bî. Vê carê fidî hîn pir kire. Neqlê çûnî reş pir bî. Vê carê fidî hîn pir kir. Biftil piş. Biftile. Dibe dibe delol bî delol. 12. صار كتير حلو. طبعا يا جماعة هي كانت النتيجة وأنا حبيتها كثير، إن شاء الله أنتم كمان حبيتوا. ولما كمان كبرت طلعت بتجنن كمان، صرنا حتى بالشعر نشبه بعض يعني. بس ما قلت لكم، أنا كنت صابغة بالبيت ومخبطين هن بالصبغة وقت اشتريت، أخذت أسود، بس رحت على البيت صبغت طلع أحمر. عندي هون شوي أحمر، فبعد أسبوع بدهن بس هون أسود وبصير بيطلع لونه احلى، بيطلع كله نفس بعض بصير احلى. فهذا هو كان ال look، وان شاء الله يعجبكم. وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا تشتركوا بالقناة، تفعلوا الجرس، بحبكم كثير، bye bye.